بكم خوتي وخواتاتي، مرحبا بكم معايا في قناتي ونا شانيل. اليوم ان شاء الله بكيلو الشطون غنخرجوا 3 المذاقات. غنتقاسم معكم الغديوه ديالي. طيبت واحد زلافه البيصار، وهنايا الشطون عملتلو 3 طرق. عملتلو التاكره ديال الشطون كتجي رائعه، وهذا الشطون عملتلو غير اليبزار صافي وصوطيتو شويه زيت العود. هذا عملتلو ديجا عندي واحد الفيديو معكم راه فيه البصله، عملته في السردين ولكن حتى الشطون كنعملو نفس الطريقه، البصله والفلفله والتبزيره كامله وكنصوطيه حتى هو. هذا الا بغيتي تشوفوا الطريقه راه عندي في الفيديو. وهذا شويه ديال هذه كبيله ولا السرده، كل واحد شنو كيقول لها. عملت شويه الزعتر هذا كيجي الحبات. شو غذاء متكامل غزال. تبعوا معايا الطريقه والمقادير وندوزو دابا ان شاء الله المقادير. دابا ندوزو المقادير وطريقه التحضير. المقادير بساط. عندنا 3 دروس الثومه محكوكين، شويه د الملح على حسب المقدار، هذه علقه صبور مدقوق ولا مقطع المهم رقيق، معلقه ديال الفلفله حمراء ومعلقه الكمون، شويه ديال الشطون على حسب، مسكه الزيت صغير، 2 مطيشات مغسولين منقيين مقطعين مدورين، وعندنا التاكره صغيره. هذه التاكره صغيره. هاد المقادير صغارين. غندوزو دابا لطريقه التحضير ساهله ان شاء الله. فواحد البول ولا شي طبسيل الغرق كنعملو ديك المسكه الزيت، وكنعملو ديك القزبر والثومه وديك شويه د الملحه. هادشي كامل كنعدلو هنايا. كنخلطو هادشي مزيان. كنخلطو هادشي باش كنجبرو الطاجين ديالنا. كنستفو فيه مطيشه من تحت. كنشبرو شويه ديال التشرميله وكنعملوها على مطيشه هيدا. كنشرملو ديك المطيشه مزيان. كنشبرو ديك الحوت حتى هو كنشرملوه. نسيت ما قلت لكم شي واحد الليمونه كنقطع الرونديله الصغيورين غير النص ديالها ونعملها من فوقي. طريقه ساهله كتجي التاكره غزاله. هاد الحوت هادو كيكون منقي مزول له الشوك، هادو كنستفهم هيدا من فوق. انا غنستف الحوت هذا كتشرملو مزيان وكنستف الحوت. كطيب دغيا، هذه دغيا كطيب وكتوجد دغيا وكتجي بنينه. هذه التاكره ديال الشطون ما فيها لا بطاطا لا خضره لا حتى حاجه. بغيتي تعمل لها ايباون تعملو، بغيتي تعمل جلبان، بغيتي تعمل لها بطيوطه. هذه انا كنعملها غير مطيشه. انا غنستف ونرجع معكم. ملي استفنا ديك الليمونات كنقطعو مرقيقين. هذه اختياريه، هذه واحد الفلفله اختياريه. كنستفو القاع حتى كنغطيو ديك التشرميله كتبقى، وكنزيدو لها هاد الكاس د الماء، لان هاد الكويز د الماء صافي. هاد الكاس اللي عمرنا به الزيت هو اللي كنزيدو. غنكبو في الجنب غير كاس صغير ديال الماء بديك التشرميله صافي. نغطيو الطاجين ديالنا نعملوه يطيب. ملي يطيب نوريكم كيفاش كيجي غزال وسريع ودغيا كيطيب كيجي بنين. على رفق الطاقره ديالي ان شاء الله. عندي شويه كيلو الشطون قسمته. هذا عملتلو عيش شويه د الابزار، هذا شويه د الابزار وملحه. هذا عملتلو الطريقه راني عملتها معكم ولكن ما كاين باش نعاودها. هذه كنعمل فلفله حمراء حاره وفلفله حلوه. كنحك البصله، كنعمل شويه السكينجبير شويه د الابزار شويه د الخرقوم. راه كاينه الطريقه في السردين، راه عندي في واحد الفيديو اللي بغى يشوفو. شويه د الملحه شويه د زيت العود شويه د الزعتر وكنشرمل هادو. وهادو شويه عندي ديال السرده، هاد واحد 2 حبات ديال السرده كنعمل لهم. مثل شويه د القزبر وبزاف كنعمل بزاف ديال الزعتر كيجيو واعرين. كتجي غزاله هاد السرده، ولا اللي كيقول لها السرده شي كيقول لها كبيله، كل واحد اش كيقول. يلا انا نكمل هذا كاملين كنصوطيهم.
بشويه الزيت. هذا غنصوطيه في الزيت، وهذا حتى هذه غنصوطيها، وعلى الرفق التقرا ديالي مع شويه د البيصاره مع الدلته. وان شاء الله ملي نكمل نوريكم الطبق النهائي. ها هو كيتصوطا. هذا الاولاني فيه عليه بزار باش ما كنبدا من هذا التقرا. التقرا ديالنا كطيب. هذا الاولاني اللي فيه عين مليحه وليه بزار. شويه ونحيد. هذا ديك الحوت اللي مشرمل، ما نقدرش نوصلكم واحد الريحه غزاله كتطلع منه بديك الفلفله المحكوكه والبصله. راه نوريكم الطريقه في السردين، وهذا الشطون عملته نفس الطريقه وكيجي غزال. صدقوني غير جربوا هاد الطريقه. دابا انا كيلو الشطون عديت منه بزاف التشكيلات. بنادم ينوع ياكلوا بهاد الطريقه وبهاد الطريقه، والغديوه متكامله. انا ملي قلبتو شي كيف كيتحمر، راني كنشوي بنقيطه زيت العود ماشي زيت بيضاتي. التقرا ديالنا ها هي عليه يطيب، باقي لها شويه تشرب شويه د المرق. باقي عندي ديك السردات نشويهم حتى هما، نصوطيهم وصافي نرجعوا للطبق. معكم بعد ما طابت التقرا ديالنا، ها هي جات غزاله. شوف كتجي هذيك ما فيها لا مرقه لا والو، كتجي لذيذه. هذيك الحوت اللي عملنا له عليه بزار وصوطينا بشويه زيت العود. هذه زيت هاد البيصار الزيت فيها الكمون وزيت العود. هذا ديك الحوت اللي عملنا له بصله. هذه ديك جوج الحوتات السارده بالزعتر كيجيو رائعين حتى هي مصوطين. هاد الغديوه ديالنا غزاله. تقاسمت معكم الغدا ديالي. ما تنساوش لايك واشتركوا وتبارطاجيو باش تعمل فائده على الاصدقاء والاحباب. وهاد الطريقه ساهله للمبتدئات. ها هو كيلو ديال الشطون. شوف شحال تبارك الله عملنا غديوه غزاله. والسلام عليكم والى فيديو اخر ان شاء الله.